السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ اللهم صل على سيدنا النبي. الا بذكر الله تطمئن القلوب. صينيه الكيكه اهي خرجت معايا. بصوا الخله طالعه فاضيه اهي. كده مستويه. خدت معايا بالظبط 25 دقيقه في الفرن. وادي الكوبايه اللي احنا شلناها من الخليط الاولاني اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني عاملينها اقتصادية ومن غير شوكولاتة ومنها فيها وبضاية واحدة. يعني اقتصادية اقتصادية. هتعملها للولاد، هتعملها وقت عشاء، كوباية شاي كده بالليل للسهرة، هتعملها الفطار. يعني المتاح عندي اهي. لو عندك بقى شوية شوكولاتة اللي هي الفرماسيل الغامقة براحتك حطي. انا ما عنديش بقى، انا يا دوبك بس عشان نكسر اللون بتاعها كده احط لها ايه شويه كده من جوز الهندي كده، يا دوبك تكسر اللون كده بتاعها وخلاص. كده معايا اهي. عايزه اقطع منها قطعه بس انا خايفه. يعني بسم الله الرحمن الرحيم، مش عارفه هتطلع معايا ولا ايه، فهجرب كده معاكم. بس لو ما طلعتش مظبوطه يعني ما ايه ما تضحكوش عليا. نطلع بس قطعه كده. الله، استنى، خايفه من القطعه الصغيره دي ما تطلعش معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اصلا يعني احاول على قد ما اقدر اخرجها. بسم الله الرحمن الرحيم. معرفتش بقى. اهي بصوا شوفوا عامله ازاي، طريه خالص. بصوا شاربه من الصوص بتاعها اهو. ندوق بقى. تحفه اقتصاديه وعلى قد الايد. ويلا بينا نشوف الطريقه. ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي معايا وتعملي لي شير او لايك. معايا كوبايه من السكر ومعايا كوبايه من اللبن او الحليب اهو، نفس الكوبايه. ودي 3/4 كوبايه زيت، وحطلها معلقه كده من السمنه تطعمها بس شويه، ونص كوبايه من الكاكاو الخام. هنزل بقى بالسكر كله في شفشق الخلاط اهو، وكوبايه من الحليب، وهنزل بالزيت اهو، وهنزل بالكاكاو وكيس من الفانيليا. كده بقى هننزل بايه، دي المكونات السائله. هضربها بقى في الخلاط. معايا هنا مكونات الجافه. الكوبايه المعياريه دي حطيت كوبايتين، وادي الكوبايه التالتة اهي. يبقى كده 3 كوبايات من الدقيق. هحط لهم رشه كده من الملح، وكيس من البيكنج باودر. دي كل المواد الجافه اهي معايا. هضرب بس الخليط وارجع لكم. ضربت بقى الخليط كله. بصوا القوام بتاعه اهو. انت بقى عايزه التقليه اكتر من كده ممكن تضيفي له معلقتين من الزيت وتضربيه اهو. هاخد منه كوبايه. بصوا اهو، بصوا القوام اهو. شايفين القوام بتاعه عامل ازاي اهو. خلاص كده هركنها كده بقى دي على جنب. ده الصوص اهو معايا اهو. نازل بيه ببيضه واحده، بيضه واحده. انت عايزه تحطي 2، عايزه تحطي 3 براحتك. وهنزل بيه بمعلقه كده من الخل اهو.
وهزوده نص كوبايه لبن او نص كوبايه ميه. انا هزوده عن نفسي نص كوبايه ميه، يعني انا هزوده نص كوبايه من الميه. عندك لبن ممكن تزوديه نص كوبايه لبن نفس اهي نص كوبايه ايه ميه. عايزه اضيف نص كوبايه لبن براحتي. هضربهم بقى في الخلاط كده ضربه وارجع لكم. كده بقى دول 3 كوبايات معايا من الدقيق، وحطيت لهم رشه ملح وكيس البيكنج باودر، وهننزل بباقي الخليط اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هيحتاج معايا ميه هنضيف له، هيحتاج معايا دقيق هنضيف له. كده بقى ايه المعلقه هشيلها واستخدم ايدي، استخدم قصدي المضرب. بسم الله الرحمن الرحيم. اقلب بقى الخليط كويس، محضره جنبي كوبايه كده اهي من الميه السخنه، عشان لو ما احتاجش وطلع القوام مظبوط برضو هشوف. بس يا جماعه انا قعدت اقلبها كده شويه على قلبها، رب ولب كده على قلبها كده لحد ايه ما بقت معايا. خدت معايا الفنجان الميه السخنه اللي انا كنت مجهزاه، ما كانتش ميه مغليه، كانت ميه سخنه من الكتل. ودي الصينيه دهنتها دهنه زيت ورشيت عليها رشه كاكاو كده، عشان ايه ما يبقاش لما اجي اشيل القطعه ما تبقاش ايه من تحت بيضه، تبقى كلها منها فيها. بصوا القوام اهو اهو. عايزه تقلي تخففي انت بقى ايه بتشوفي القوام. بس كده انا حاساها قوامها كده ايه مظبوط معايا. احنا بنعمل عجينها احتاجت دقيق بنضيف لها، احتاجت ميه بنحط لها. بسم الله الرحمن الرحيم. فضي بقى انا الحاجات بالسباتيولا. طبعا انا مولعه الفرن من قبل ما ابدا فيها على درجه حراره 180 درجه. هديها خطوتين كده بس اهو، وهدخلها بقى الفرن وما تخرج هوريها لكم.